المهم اول طابلو غادي يعطينا فيه غير اكس تي ويعطينا ايكغيك تي. وما عطينا حنايا هاد لي دوني عطينا حنا نحسبوا لا سوم ديالهم. ابري غادي نحسبوا هاد اكس تي فوا ايكغيك تي، نضربوا اكس تي فوا ايكغيك تي نتاع كل وحده. هادي في هادي تعطينا هنايا، هادي في هادي هنا، هادي في هادي تعطينا هنا، وهي غاديه. ابري كنديروا المجموع نتاعهم هنايا. موراها كنديروا الاكس تي او كاري، كنشدوا هادي او كاري زائد هادي او كاري زائد هادي او كاري زائد هادي او كاري، وكنجمعوا المجموع تاعهم هنا. ابري كنمشيو لايكغيك تي او كاري، كنحسبوا تاع كل وحده. 82 او كاري نحطوه هنا، 88 او كاري هنا، 93 اكسيتيرا. ابري كنشوفوا ليرور تي وليرور تي او كاري. المهم هادو خليهم ابري ونرجعوا لهم نوصلهم ونقول نبداو نحسبوهم. المهم هاد لي دوني اللي حسبناهم هنايا، هادو كنحتاجوهم فاش نحسبوا بهم هم شي لي سيستيماتور تاع لي بارامتر. المهم اول حاجه، اول سؤال اللي هاد السؤال اللي كيكون هذا ستاندار كيتحط دائما وهو نحتاجوه كنخدموا به كلشي. ليستيماسيون دي بارامتر ا اي بي. استيماسيون كنديروا هذا الرمز تاع الشابو، يعني هذه ا استيمي، يعني لا بونت استيمي ولا لا بروبونسيون مارجينال استيمي est égal لا سوم ديال اكس تي فوا ايكغيك تي. لا سوم ديالهم هي هذه اللي حسبناها هنايا، ناقص ان هي نومبر دوبسيرفاتور اللي هي عندنا هنايا 1 2 3 4 هي 5 فوا اكس بار ايكغيك بار. اكس بار هي لا مويان تاع اكس و ايكغيك بار هي لا مويان تاع ايكغيك. المهم اللي ما عرفش يحسب لا موين، المهم لا موين جو بونس راه ساهله. اكس بار هي 1 على ان لا سوم ديال اكس تي. لا سوم ديال اكس تي هي هذه 500 واحد، او ان هي 5 حسبناهم 5، يعني 1 على 5 فوا 500 اللي هي 100. دونك لا موين ديال اكس ولا اكس بار هي 100. ايكغيك بار هي 1 على ان لا سوم ديال ايكغيك تي. ايكغيك تي لا سوم ديالها هي هذه 475. دونك 1 على 5 فوا 475 اللي هي 95. دونك لا موين تاع اكس هي 100 ولا موين تاع ايكغيك هي 95. المهم قلنا ا استيمي ايت ايكال لا سوم تاع اكس تي ايكغيك تي هي هذه اللي حسبناها هنايا، وناقص ان هي نومبر دوبسيرفاتور اللي هي 5 في اكس بار ايكغيك بار. اكس بار حسبناها، ايكغيك بار حسبناها، مقسومه على لا سوم ديال اكس تي او كاري. اكس تي او كاري لا سوم تاعها هي هذه اللي حسبناها هنايا، ناقص ان هي 5 فوا اكس بار او كاري. اكس بار هي 100 او كاري هي 100 او كاري. هذه العلاقه الاولى. كاين علاقه اخرى اللي هي لا سوم ديال اكس تي ناقص اكس بار فوا ايكغيك تي ناقص ايكغيك بار على لا سوم تاع اكس تي ناقص اكس بار الكل او كاري. ممكن جوج تاع قاعده، اما هذه يا اما هذه. المهم بروف انا شفتو كيخدم بهم بجوج. نتوما خدموا اللي جاتكم ساهله واللي رشقت لكم عليها خدموا بها، يعني بجوج كيخرجوا بجوج كيديروا كلشي. يعني بلا ما شي واحد يقول لك لا انا خدمت بهذه وما خرجتليش، بجوج كيخرجوا. انا فضلت نخدم بهذه حيت هذه سهله وديجا يعني سهله نحسب هاد لي فالور في الطابلو. بارابور هذه جاتني شويه صعيبه وطويله كتاخذ الوقت، انا هذه جاتني سهله. المهم كنصحكم تخدموا بهذه. المهم صافي القاعده اللي قلتها لكم. المهم غادي نخدم بهذه القاعده انا. المهم لا سوم ديال اكس تي فوا ايكغيك تي هي هذه، هي 48094 ناقص ان هي 5 فوا لا موين تاع اكس هي 100 فوا لا موين تاع ايكغيك هي 95. هنايا مقسومه على لا سوم ديال اكس تي او كاري. لا سوم تاع اكس تي او كاري هي 50610، هي 50610 ناقص ان اللي هي 5 ها هي فوا 100 او كاري هي اكس تي او كاري هي 100. دونك خرجت لنا 549 على 610 ايتيغال 0.9. دونك ا استيمي ولا لا بونت استيمي ولا لا بروبونسيون مارجينال استيمي هي 0.9. المهم مور ما حسبنا ا استيمي، دابا نحسبو بي استيمي ولا لا كونستانت استيمي ايتيغال لا موين تاع ايكغيك ناقص لا موين تاع اكس فوا ا استيمي اللي هي حسبنا كو لقينا لا موين تاع ايكغيك كو هي 95 ناقص 100 هي لا موين تاع اكس فوا 0.9 اللي هي ا استيمي اللي حسبناها. دونك خرجت لنا بي استيمي هي 5.
دونك عندنا ليكواسيون كي رجعت عندنا y استيمي ايت ايكال 5 اللي هي بي استيمي زائد 0.9 اللي هي ا استيمي فوا اكس تي. بالنسبه للاستيماسيون تاع ليرور هي 0. المهم دوزيام كيستيون كيقول لك كالكيلي ولا ديدوير لي سيري دي ريزيدي. المهم باش نحسبوا هاد لا سيري تاع لي ريزيدي، المهم هي القاعده اللي عندنا هي ايبسيلون تي، هذه سميتها ايبسيلون تي ايت ايكال ايكغيك تي ناقص ايكغيك شابو. المهم عندنا كنعرفوا بلي ايكغيك شابو حنا ديجا حسبناها هنايا. ايكغيك شابو هي 5 زائد 0.9 اكس تي. المهم ايكغيك شابو هي هاد 5 هي بي استيمي وهاد 0.9 هي ا استيمي. المهم ديجا حسبناهم هادي. دونك القاعده نتاع ايبسيلون تي ايت ايكال ايكغيك تي ناقص ايكغيك شابو تولي لنا هكا ايبسيلون تي ايت ايكال ايكغيك تي ناقص نعوض هاد ايكغيك شابو نعوضها بالقيمه نتاعها هادي هي 5 زائد 0.9 اكس تي. هادي هي باش نحسبوهم. دونك صافي غادي نحسبوا بوغ كل وحده. دابا عندنا هنا ايبسيلون تي، هادي ايبسيلون تي غنحسبوا بوغ ايبسيلون واحد ايبسيلون زوج ايبسيلون ثلاثه وهي غاديه. المهم بوغ تي ايتيكال واحد شنو عندنا ايبسيلون 1 ايتيكال هي ايكغيك واحد ناقص 5 بليس 0.9 فوا اكس واحد. هاد ايكغيك واحد و اكس واحد منين غادي نجيبوهم؟ غادي نمشيو للطابلو نشوفوا البروميير نومبر تاع ايكغيك والبروميير نومبر تاع اكس. في الطابلو شنو هو البروميير نومبر تاع ايكغيك؟ هو 82 ونتاع اكس واحد هي 85. هذا اكس جوج هذا اكس ثلاثة هذا اكس 4 وهي غاديه. وهذا عاوتاني ايكغيك جوج ايكغيك ثلاثة ايكغيك 4 ايكغيك 5 وهي غاديه. هكا باش نعرفوا اكس واحد لايكغيك واحد. دونك صافي يعني ايبسيلون واحد ايتيكال ايكغيك واحد شحال هي 82 ناقص 5 بليس 0.9 اكس واحد شحال هي 85. دونك صافي نعوضو 82 ناقص 5 قدامنا تعطينا 0.5. هذه هي ايبسيلون واحد. ايبسيلون زوج نفس الخدمه عاوتاني. ايبسيلون زوج هي ايكغيك زوج ناقص 5 بليس 0.9 اكس جوج ونعوضو اكس ايكغيك زوج شحال تساوي ايكغيك زوج هي 88 ها هي و اكس جوج هي 92. دونك نعوضو هنايا ها هي 82 ناقص 5 بليس 0.9 فوا 92. دونك هي 0.2. غادي نكملو بنفس الطريقه بوغ ايبسيلون 3 ايبسيلون 4 حتى ايبسيلون 5 يعني حتى النومبر تاع ان ايتيكال 5 حقاش ان عندنا 5 يكون عندنا ان ايتيكال 6 ولا 7 ولا 8 نكملو حتى تكمل. المهم حسبوا كما قلت لكم حسبوا نتاع ايبسيلون 1 ايبسيلون 2 ايبسيلون 3 اكسيتيرا. المهم انا حسبتهم في الطابلو هنايا. هي ايبسيلون 1 هي 0.5 ايبسيلون 2 هي 0.2 ايبسيلون 3 هي ناقص 1.1 ايبسيلون 4 هي ناقص 0.2 ايبسيلون 5 هي 0.6. دونك خصنا نجمعوا هادو كاملين خص نجمع عطينا زيرو باش تاكدوا بها زعما باش تاكدوا بلي هادشي عندكم صحيح هنايا خص هادي يعطيكم زيرو هنايا صافي. ابري شنو كنديرو كنمشيو نحسبوا هاد لا سوم تاع ايبسيلون او كاري. هادي ما قالناش نحسبوها ولكن حنا نورمالمون خصنا نحسب ماشي نورمالمون يعني خصك تحسبها باسكو في ليكزيرسيس الترمين اللي راه جاي كنحتاجوها هاد لا سوم تاع ايبسيلون او كاري القيمه تاعها خصنا نحتاجوها. كي كنا نحسبوها كنشدو لا سوم تاع ايبسيلون تي او كاري اللي هي ايبسيلون 1 او كاري بليس ايبسيلون 2 او كاري بليس ايبسيلون 3 او كاري بليس تال ايبسيلون 5 او كاري. دونك نشدو كل وحده والقيمه تاعها ونديرها او كاري ونجمعوهم. ايبسيلون 1 شحال خرجت لنا هي 0.5 ها هي 0.5 او كاري بليس 0.2 او كاري بليس ناقص 1.1 او كاري بليس ناقص 0.2 او كاري بليس 0.6 او كاري خرجت لنا 1.9. دونك هذه خصنا نحسبوها ضروري كنحتاجوها في التمرين اللي راه جاي الاكزيرسيس اللي راه جاي خصنا اوبليجي نحتاجوها التوشيه هذه. دونك خصنا نحسبوها. المهم هذه الطريقه باش نحسبوها. المهم نكملوا. المهم السؤال هذا السؤال تا هو كيطيح بزاف تا هو كيكون تقريبا دائما في لي زيكزام وكذا. هو استيماسيون دو لا فاريونس ريزيديال اي دي كارتيب نتاع ا استيمي و بي استيمي. دونك اول حاجه كنديروها هي كنحسبوا لا فاريونس استيمي نتاع ليغور. شنو هي القاعده ديالو ايتيغال لا سوم دي كاري ريزيديال على ان ناقص 2. هاد لا سوم دي كاري ريزيديال شنو هي
هي هاد اللي حسبناها قلت لكم نحسبوها قبيله، قلت لكم واخا ما طلبهاش منا نحسبوها. كنا حسبناها قبيله نتاع ايبسيلون تي او كاري، لا سوم تاع ايبسيلون تي او كاري هي لا سوم دي كاري ريزيديال، نقسموها على ان ناقص جوج. ان هي نومبر دوبسيرفاتور اللي هي 5 ناقص جوج. دونك هادي حسبناها قبيله خرجت لنا 1.9 على 5 ناقص جوج، هي خرجت لنا 0.633. صافي مور بحسبنا هاد لا فاريونس استيمي تاع ليرور. كنمشيو نحسبوا لا فاريونس استيمي نتاع ا استيمي، لا فاريونس ريزيديال نتاع ا استيمي. شنو هي لا فاريونس استيمي ديال ليرور اللي حسبناها هنا هي هادي، كنقسموها على لا سوم تاع اكس تي او كاري ناقص ان فوا اكس بار او كاري. دونك هادي ديجا كنا حسبناها في الاول فاش خرجنا هاد ا او كاري، كو عقلتو في الاول كاع. دونك صافي راه عندنا هادي ديجا حسبناها، هي 0.633. هذا لا سوم تاع اكس تي او كاري هاي حسبناها في الطابلو، ناقص ان هي 5 و لا موين او كاري هي 100 او كاري. دونك صافي خرجت لنا هي 1.037 في 10 اس ناقص 3. مون فيها الزيروات بزاف، داكشي علاش درتها في كتابه علميه هكا. صافي مورا كنحسبوا لي كارتيب. لي كارتيب استيمي تاع ا هو لا فاريونس تاع هو الجذر تاع لا فاريونس استيمي. دونك لا فاريونس حسبناه هو هذا، دونك كنديروا له غير الجذر صافي راه باينه. هي خرجتنا 0.032. دونك هذه هي لي كارتيب. صافي موراها فاش حسبنا هادشي نحسبوا دابا نحسبوا لا فاريونس استيمي تاع بي تاع لا كونستانت اللي هي ايتيغال لا فاريونس استيمي تاع ليرور اللي حسبناها هنايا ها هي، مضروبه عامل نتاع 1 على ان زائد اكس بار او كاري اللي هي لا موين او كاري على لا سوم تاع اكس تي او كاري ناقص ان فوا اكس بار او كاري. هادي ديجا حسبناها وداك الشيء عندنا مهم. دابا هذا الشيء كامل غير قواعد كنطبقوا صافي، غير خص واحد ما يغلطش في الحساب حقاش مع الزربه يقدر بان ما يغلط. دونك غير ركزوا مزيان وصافي. دونك صافي هادي عندنا لا فاريونس استيمي تاع ليرور هي 0.633 على 1 فوا 1 على 5 زائد لا موين هي 100 او كاري. هادي او كاري ماشي 5 او كاري. هادي لا سوم تاع اكس تي او كاري هي 50610 ناقص ان هي 5 فوا 100 او كاري. صافي دونك لا سوم تاع النتيجه هي 10.5. دونك لا فاريونس استيمي تاع لا فاريونس استيمي ديال بي تاع لا كونستانت هي 10.5. صافي لي كارتيب هي لا فاريونس الجديد تاع لا فاريونس. دونك صافي راه عندنا 10.5 الجديد نتاعها هي 3.24. دونك صافي هادشي اللي كاين. المهم اخوتي السلام عليكم. نكمل داكشي اللي درناه البارح. كنا البارح وصلنا بديك لا فاريونس ريزيديال ديال ليرور ونتاع لي كارتيب نتاع ليرور ديال اي استيمي تاع بي استيمي، حسبنا لي كارتيب تاعهم. دابا نكملوا واحد السؤال اللي كيطيح هو دائما تقريبا، اللي هو كالكولي لو كوفيسيون دو كوريلاسيون اي كومونتي. المهم الكوفيسيون دو كوريلاسيون هو الرمز تاعو هو هادي ار صغيره اكس ايكغيك. القاعده نتاعو هي هادي، عندنا ار اكس ايكغيك ايتيغال لا سوم تاع اكس تي ايكغيك تي ناقص ان فوا اكس بار ايكغيك بار على الجذر نتاع لا سوم ديال اكس تي او كاري ناقص ان فوا اكس بار او كاري فوا الجذر نتاع لا سوم تاع ايكغيك تي او كاري ناقص ان فوا ايكغيك بار او كاري. هذه القاعده نتاعهم. دوك هاد القيم كلشي راهم عندنا اكس تي او كاري، عندنا لا سوم تاع اكس تي فوا ايكغيك تي، عندنا لا موين تاع اكس لا موين تاع ايكغيك لا سوم تاع اكس تي او كاري لا سوم تاع ايكغيك تي او كاري كلشي راه عندنا. دونك غادي نشدو نطبقو نشدو داكشي من الطابلو ونحطوه هنايا. دونك القيمه نتاع لا سوم تاع اكس تي ايكغيك تي ها هي لا موين تاع اكس لا موين تاع ايكغيك لا سوم تاع اكس تي او كاري لا سوم تاع ايكغيك تي او كاري. ممكن كلشي راه عندنا حسبنا خرجت لنا باللي ار اكس ايكغيك اللي هي كوفيسيون دو كوليراسيون 0.998.